سلمي شو. وين صور هالعريس يا منال؟ وين صور؟ سبخت ابوي اذا ما عوزته باجره بس يجي وعلى اجر النتيجة. يلا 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 صور بالاسانسير يا ابي. ها يا حو طالع. ها ها دق الباب. اجا اجا اجا. بيك عمتي. اهلين حبيبي، اهلين اهلين اهلين. كيف ليه تاخرت؟ والله خطفوني مسلحين، بس الحمد لله صار في مداهمة وخلصوني اصحابي. إيه حبيبي شو رجال ودكار، حبيبي شو رجال ودكار. فوت فوت. كيف بدي فوت؟ هونيك حبيبتي. هونيك حبيبتي. فوت حبيبي. اشلح صباطي. لك لا لا ما تشلح. اشلح صباطي. ابي ابي وصل وصل. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو هالصور الخروقي؟ غير مرت عمي. بس ما صرت مرت عمك، اقعد لنتفق، ومأخر على موعدك نص ساعة. كان مخطوف ورفقاته خلصوه يا ابي. جد؟ لو ما عامل لك كباية مي سكر. ايه مي سكر، بعدين هون انت وبعدين هون، لسه ما اتفقنا، إذا اتفقنا بنحتفل بالمرة. انت بشو معور عينك انت؟ والله عمي طارت عيني على المحور الرابع بالجولة الثانية من الحرج. وين شو هالصور؟ وين تعرفت على منال انت؟ وين تعرفت علي؟ والله عمي كنت مقنص باجري وكنت بالمستشفى، وكانت بنتك منال الممرضة المسؤولة عني، انغرمت فيها من اول شكة ابرة. رومانسي، انت قادر تعيش البنت عيشة منيحة؟ يا مرت عمي انا عندي كل المقومات. انت عندك كل المقومات انت؟ انت بتعرف تقوص بالفرد، بالكلش، بالاخمس. انا بقوص بالبي10، بضرب هون عمي، وانا ورفقاتي بايام العطل عمي بنروح بنضرب ب7. والله من عمي وزبت صواريخ كمان. لك شو هالصور هذا؟ لك نطلع فيها العريس يا بنات. شفت؟ شو جايب بالعلبة؟ مش من قيمتكم مرت عمي، جايب لكم علبتين ذخيرة رشاشة 500. ما في داعي يا صار، ما في داعي تتعذب يا حبيبي، ما في داعي، لا معذب حالي. ابي ابي يعني انت قبلت بالعريس؟ معلوم يا منال، لك عريس ما بيتفوت. قومي جيبي ضيافة، قومي لنحتفل، قومي. حاضر. قومي. بتشتغل عمي؟ عندي بورة كسر. ياباني؟ ايه ياباني. وين بدك تفجرهم؟ بدي كلهم على بنات ابو عبود، امبارح كان صوفي في محلي. لك عمي من ايدك مرت عمي، من ايدك. لك وحده. فرجيني بتعرف تصيب كبه سيارته قدي يلي. ابو عبودي؟ عم جربك. كبه هاي السيارة السوداء. يا كبه. مبروك البنات. شفت؟ دكور. والله شاطر، ابوه معوز، انا بقول بسوي من كتير سلمي شو.